ازيكم؟ النهاردة هنستكمل مع بعض السلسلة بتاعتنا بتاعت كلاب متشابهة ولكنهم نوعين مختلفين، وهنتكلم عن نوعين كلاب من ألمانيا. الأول هو المينيتور بينشر أو المين بين، والتاني هو الدوبرمان. المين بين هو كلب صيد ألماني، حجمه صغير، بيوصل وزنه ل5 كيلو جرام وطوله 25 سنتي. ألوانه بتكون أسود في بني أو بني سادة. كان بيتم استخدامه ككلب صيد للقوارض بسبب شخصيته الشجاعة وسرعته، ولكن حاليا بيتم استخدامه أكتر ككلب أسرة. بيتميز بطاقته العالية وشخصيته البهلوانية. طاقته عالية وبيحب اللعب كتير مع أصحابه. بيحب الحيوانات التانية والناس. ثانيا هنتكلم عن الدوبرمان. كلب غني عن التعريف، أفضل كلب حراسة في العالم، ونوع الكلب الوحيد اللي اتهجن خصيصا لغرض الحراسة. كلب ذكي جدا، مصنف من أذكى 5 أنواع الكلاب في العالم. شخصيته قوية ومسيطرة وشجاع جدا. طبعه شرس، مش بيخاف من أي حاجة، عشان كده محتاج حد عنده خبرة في التدريب. الكلب ده كمان بيتميز بقوته العضلية الشديدة، ومصنف كمان إنه من أسرع 10 كلاب في العالم، وده بيخليه آلة للحراسة. آلة فتاكة جدا لو تم تدريبه بشكل صحيح. ملوش في الحيوانات التانية، وبيفضل إنه يبقى الكلب الوحيد في البيت. ما بيحبش الغرباء. الدوبرمان كمان معروف عنه ان الكلب صاحب الشخص الواحد، هيمشي وراك في كل مكان زي ضلك. طبعه هادي، مش بينبح كتير غير وقت اللزوم. كلب حركته رشيقة جدا، ولما بيقرر يهجم بيتسحب في صمت وبيعض بدون نباح. شكرا للمشاهدة. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك سبسكرايب. سلام.